موجود ويانا، اليحبني موجود ويانا هسه ومن خارج العراق يمي، قاعد يشوفني، يسمع صوتي، بس ما يقدر يحكي. حزروا منو هو، حزروا. فن ذا حكي هسه وقال لا كذب. زين، افتح لهم كاميرا خل يشوفون انت وين. افتح لهم، عليك الله، لا تحكي، بس افتح لهم كاميرا، عليك الله، افتح لهم كاميرا، لا تحكي. شوفوا شوفوا رب العالمين شلون يحبني. عليك الله افتح لهم كاميرا هسه، غير يفتح لهم، بس افتح لهم كاميرا، لا تحكي، ويستحي ما يحكي. افتح لهم كاميرا يابا، ما يصدقون، عبالهم انت هنا بالعراق. افتح لهم كاميرا خل يشوفون وين كرار يا معودين. ما نزله، شنو نزله؟ ليش نزله؟ افتح لهم كاميرا عليك النبي، ابداعتي ابداعتي، افتح لهم كاميرا بس خي يشوفون، خي يصدقون. ما يحكي، يستحي ابد. يلا بس افتح لهم كاميرا، يا تحكي، افتح لهم كاميرا. هو منو؟ عمي وين كرار؟ وين كرار؟ ما يصعد بث اصلا، ما يصعد بث كرار، ملتهي يدرس خطية. وين يفتح كاميرا كرار ويدرس؟ فاضل، مو قلت لك فاضل ورقة، ورقة وانقلبت. يعني الشخص اللي فضل شي عليك، يعني أنا كنت مرته ومجهالة وفضل مرة ثانية عليه، بعد شنو؟ ما عندي كرامة أني؟ خلصت الرجولة عندنا، أزمة بيهم. يلا افتح لهم كاميرا عم، افتح لهم كاميرا، لا تراوي وجهك، لا تحكي، لا تراوي وجهك، بس افتح لهم كاميرا خل يشوفون انت وين. يستحي عمي، هو قال انا استحي لو موت ما احكي، واحد يسمع صوتي شو اسوي له؟ بس انا سامعه صوته والله، بس انا سامعه صوته، ما حد يسمع صوته من عندكم. ما يستحي، يقول ما استحي انا، يقول انا ولد خجول. هو من واحد بالبث، واحد بالبث، ما قلت كان بي من هو. اي يستحي، حسابه هنا موجود بالبث، اذا قبل هسه صعد الكن، موجود بالبث قاعد يتابعني، اذا قبل اصعد الكنية، اذا قبل يفتح كاميرا هسه صعد الكنية. هو من هو؟ جبار، منو هذا جبار؟ أثير، مو تقولين أهلي؟ ومرة تقولين صعدت سيارة. انتم قاعد تتهموني تهمة باطلة. يعني هو كان زوجي واتطلقنا، يعني شنو انه كنت وياه صاعدة فاضل؟ هو مكتوب. هسه تريدون شنو؟ اطلع لكم جنسيتي بشيشين؟ اطلع لكم جنسيته؟ ادري بالقناة نزلوا شو اسمه، اطلع لكم جنسيتي بشيشين؟ ادري بينزلوها شو اسمه القناة، شا ما ادري، ادري بي عمي نزلوها القناة وراحت. ارجع له؟ ما ارجع له حد، انا لعوفه ما ارجع له عمي، ارجع له؟ ما انا لعوفه ما ارجع له، لان انا اكيد عفته على مود سبب، فما ارجع له. زوبه هذا فاضل صاعد لو جبار؟ يا جبار. زينب قبل شنو؟ قبل يومين صعدتي بث ويا فؤاد، ليش نزلتي بسرعة؟ منو فؤاد؟ ما أعرف، أنا أصعد ويا ناس بس ما أعرفه. منو هذا فؤاد؟ فاضل بعد اكو زوجات قبله. التنفزقانات بشكل. جبار ابو المولد، انا ما عندي مولدة يا حبيبتي، احنا اهل الزوبة. والله كفو منك نونة، شكرا على الدعم عمري. خلي يولي زينب لا ترجعين. خي يولي طبعا، خي يولي، خي شنو ما عندي كرامة وارجع له عشتو؟ شنو السالفة؟ شبيه؟ ايش عايزة؟ والله ايش عايزة؟ ها ما بي شحن؟ كان شلون اشحن لك تليفون؟ كان جهازين ما بي شحن. شلون تليفوني راح؟ رندا شو اسمها؟ اسمها هي اسمها رندا، شو اسمها بعد؟ اسمها الحقيقي رندا. التليفون قام يقطع ما ادري ليش. اسمها رندا، اسمها الحقيقي مو رندا. يا الجهاز حمى بنات، راح اسد حمى الجهاز، خليه يبرد وارجع افتحه. كلش حمى الجهاز، ما ادري ايش قام يقطع. واخرشوني دقيقتين وارجع.